السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان في فيديو جديد من الفيديوهات ديال السلسلة ديال الفيديوهات ديال لين وترانسميسيون. الفيديو السابق شفنا واحد اللين كتنتهي بواحد السيركوي اوفير. دابا في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد اللين كتنتهي بواحد السيركوي كور سيركوي. شنو كاين المعنى ديال الكور سيركوي؟ هو ملي كتكون عندنا واحد البليس، واحد الشحنة ديال البليس مع الموا وكنلاقيو البليس مع الموا par un fil avec une résistance égale à 0, égale à 0, pas de résistance. Donc le potentiel va de quoi A ou B. Donc on a V de A égale à V de B. Donc on a le différence de potentiel égale à 0. Donc في هذا الوقت le tension égale à 0. Donc كتكون عندنا واحد السيركوي والكور سيركوي مزيان. دونك عندنا لا ميم شوز لا لين ديالنا غادي نربطو لو بورن A مع لو بورن B. دونك لا شارج لا نفس الشوز ان فيل. دونك لو طونسيون ديالنا هنايا لو طونسيون ايكال 0 ولكن لو كورون فهو ديفيرون دو 0. دونك اش غادي نديرو عاوتاني باش نحدو هاد لي غروندور ديالنا؟ لو بروميير غروندور شنو هو زيدي هو لامبيدونس ديال لا شارج. شنو قلنا بلا التعريف ديال لامبيدونس هو لو رابور ديال لو طونسيون باغ لو كورون. هادشي اللي غادي نديرو بعد غادي نزيد ايكال V de L sur E de L. Le tension la charge est un courant de la charge. Donc le tension de la charge égale à 0. Donc 0 sur E de L. E de L faut avoir différence de 0. Donc l'impédance égale à 0. Et là, l'impédance de la charge égale à 0. حيث sous forme un fait في هذا الوقت راه égale à 0. هو اللي خلانا اصلا باش تكون عندنا واحد السيركوي كور سيركوي لو كان زد ال لامبيدونس ديال لا شارج ديفيرون دو زيرو، المهم كبير على زيرو ما يكونش يساوي صفر، ما غاديش كاع يكون عندنا سيركوي كور سيركوي. ملي كنهضروا على كور سيركوي دونك كنهضروا على واحد لا ريزيستونس ايكال زيرو. مزيان دونك غادي نكتبوا لا ميم شونس. دونك عندنا زد ال ايكال زيرو. دوزيام غروندور غادي نكتبوا الكوفيسيون ريفليكسيون في لا شارج. كومباري لا ريلاسيون gamma de L égale Z de L moins ZC sur Z de L plus ZC. Donc, بما أن Z de L égale à 0, donc 0, donc on a moins Z de C sur Z de C égale à moins 1. Donc, on a gamma de L égale à moins 1. فهذا هو الإخوان. عندك إلا عندنا un court circuit، إلا عندنا un court circuit، عندنا un circuit ouvert. لي زوند ولا لانفورماسيون اللي كنصيفطوها لاشارج شنو كيوقع عليها كلها كترجع حتى حاجه ما كتبقاش عندنا في لاشارج. مزيان حتى حاجه ما كتستافدش منها لاشارج. مزيان حتى حاجه ما كتوصلناش حيت عندنا سو فورم ان فيل ما عندناش لاشارج اصلا في هذا الوقت ما عندناش زيدين راه ما عندناش توصل صفر. دونك لانفورماسيون اللي جاتنا من الجينيراتور ديالنا من السونتر ديالنا راه من الجينيراتور نضرب في الجينيراتور راه كلها كترجع، ولكن هي كترجع في السونس انفيرس ما كترجعش في السونس وغادي نشوفوا المعنى في السونس انفيرس. مزيان دونك ملي كتكون عندنا ريفليكسيون كومبليت شنو كتكون عندنا الموديل ديال الكوفيسيون ريفليكسيون ايكال 1. دونك عندنا غاما دو ال ايكال موان 1 وكنعرف بما ان عندنا شنو كتسمى ريفليكسيون كومبليت دونك الموديل ديال غاما دو ال ايكال 1. مزيان وكنعرفوا بلي غاما دو ال ايكال موديل غاما دو ال اكسبونونسيال جي دو تيتا. مزيان دونك هذا ايكال 1. دونك باش يساوي هذاك الموازن بما ان هذاك ايكال 1 دونك هذه اكسبونونسيال خاص اكسبونونسيال جي دو تيتا ايكال موازن. باش تساوي الموازن شنو خاصنا؟ خاص تيتا تساوي شنو؟ خاص تيتا تساوي بي. خاص تيتا تساوي بي. علاش؟ حيت شنو؟ حيت الكوس هذه شنو كيفاش غادي نكتبوا اكسبونونسيال جي دو تيتا كيفاش كتكتب الكوس ديال تيتا بلس جي سينوس ديال تيتا. ملي كتكون عندنا تيتا امتى غادي تكون هذه كتساوي 1 ناقص 1 النهايه ملي تيتا تساوي بي عندنا سينوس ديال بي تساوي 0 دونك عندنا كوس ديال بي تساوي موان 1 دونك فهاد عندنا تيتا تساوي بي. الوغ عندنا الموديل المنظم ديال نديرو غاما دو ال ايكال 1 ومنو عندنا الموديل ديالو ايكال 1 ايكال موان 1 عندنا تيتا ايكال مزيان. دونك غادي نمشيو للدوزيام غروندور اللي هو الدوزون ستاسيونير. شوفوا ايكال كومبيان
مزيان. شنو كنعرفو؟ عندنا هو لا ديفينيسيون هو 1 بلس غاما دو ال سور 1 موان غاما دو ال. المنظر الموديل ماشي المنظر الموديل ديال ريستريكسيون في لاشارج إيكال كومبيان إيكال ها هو دونك عندنا 1 بلس 1 سور 1 موان زاد دونك عندنا 2 سور 0 دونك إيكال 1 انفيني دونك عندنا هو إيكال 1 انفيني. دونك نحسبو عاوتاني الكوفيسيون ريفليكسيون le point quelconque de la ligne delta par définition gamma de L, gamma de V de L égale demande de coefficient réflexion de la charge exponentielle. دائما اللي قلت لكم دائما شوف كنهضروا عليها واحد بدين سونتير دونك فينا تيتا ناقص 2 بيتا دو L دونك عندنا تيتا ديالنا ايكال كومبيان ايكال في دونك والموديل ايكال 1 دونك ايكال exponentielle جي ديال بي ناقص 2 بيتا دو L دونك donc هذه هي الاكسبريسيون الاكسبريسيون ديال الكوفيسيون ريفليكسيون في كل بوان من اللي ديالنا غاما دو في دو ال ايكال اكسبونسيال جي ديال بي ناقص 2 بيتا دو ال مزيان. دونك غادي نمشيو دابا نحدو الاكسبريسيون ديال الكورون في لا لين ديالنا الاكسبريسيون ديال الكورون بوان ديال لا لين ديالنا والاكسبريسيون ديال لو طونسيون عفوا عاد دو كورون ومن بعد نديرو التخصص ديال الكور ديالو في الانترفال ديال صفر بي سور لامدا سور مزيان. دونك سور ديال عاوتاني مزيان. دونك اكسبريسيون شنو هي؟ دونك في سي 0 سي ولكن ما غاديش نديرو سي 0 دونك سيركوي كور سيركوي سي سي مزيان كور سيركوي ولا كور سيركوي مزيان. دونك ديال ال ايكال كومبيان par définition v de plus exponentielle g bêta de l plus v de moins exponentielle moins g bêta de l. بما ان غادي نديرو عاوتاني لا غلاسيون عندنا غاما دو ال ايكال كومبيان ايكال في دو موان سور في دو بليس هادشي كيعني لينا ايكال موان زان دونك هادشي كيعني في دو موان ايكال ناقص في دو بليس في دو موان ايكال ناقص في دو بليس فوالا في دو موان ايكال ناقص في دو بليس دونك غادي نعوضو في دو موان با ناقص في دو بليس دونك هادشي كيعطينا في دو بليس نعوضو نعملو ليها في دو بليس عامل اكسبونسيال جي بيتا دو ال ناقص اكسبونسيال ناقص جي بيتا دو ال مزيان هادي الوغ هادي شنو يعني الدليل ديالكم ولا الدماغ ديالكم مباشر كيمشي للكوس للسينوس اللي عندنا موان دونك شنو باش تكون عندنا السين دونك غادي نقسمو على جوج جي وغادي نضربو على جوج جي دونك ايكال 2 جي دونك ايكال 2 جي سينوس ولكن نسينا عاوتاني في دو بليس سينوس ديال بيتا دو ال. الوغ عندنا في سي دو ال ايكال 2 G V de plus sinus de bêta de L. مزيان. غادي ندير لا ميم شوز باغ لو كورون عندنا اي سي دو ال ايكال كومبيان ايكال 1 سور زد سي فاكتوريال ديال في دو بلس اكسبونسيال جي بيتا دو ال ناقص في دو موان اكسبونسيال موان جي بيتا دو ال. دونك بما ان عندنا في دو موان ايكال موان في دو بليس دونك غادي نعملو عاوتاني هنايا غادي نعوضو هادي دابا غادي نعوضوها دونك غادي عندنا
في دو موان يقال موان في دو بليس دونك موان المعلومه غادي تولي بليس ونديرو لها بليس دونك نعملو دابا في دو بليس دونك عندنا في دو بليس سور زد سي فاكتوريال اكسبونونسيال جي بيتا دو ال هي بلس اكسبونونسيال موان جي بيتا دو ال مزيان دونك هذا شنو كدير ديالكم علاش كديفون على القص دونك خاصنا نقسمو على جوج نعملو بعض ندبرو هنايا نديرو إيا نضرب في جوج مزيان دونك غادي تعطينا شنو؟ هذه شنو كتساوي؟ كتساوي القوس نكتبوها مباشرة هنايا دونك عندنا إي سي سي دو إل إيكالمون ديال إيكال جوج في دو بليس سور زد سي كوس ديال بيتا دو إل مزيان بالنسبة لهنايا دابا غادي نمشيو للزيدين ماشي الزيدين المهم زيد في كيلكو بوان المهم زيد في اي بوان في اللين ديالنا مزيان مزيان Donc, par la définition, je vois l'impédance un point de ligne ديالنا هو le tension في un point de ligne sur le courant في un point de ligne هذا هو التنسيون في un point de ligne donc هذا هو الكورون في un point de ligne donc عندنا زد في de L égale V donc on verra CC donc VCC de L sur ICC de L deuxième donc هذا نكتبو هنا donc égal à combien donc عندنا V اللي هو جوج G V de plus sinusère bêta de L le courant juge V de plus sur ZC cos bêta de L donc العام الأولى اختزلوا دونك اش غادي يكون عندنا دونك عندنا ان سو زد سي دونك غادي يطلع فوق دونك غادي عندنا زد سي جي هي عندنا السينوس بيتا دو اكس سور الكوس هذا هو طونجون ديال بيتا دو الوغ هذا هو زد سي في ال دونك نكتبو هنا زد سي اي بوان في الالين ديالها ايكال كونفير ايكال جي ZC tangent ديال بيتا دو مزيان دابا غادي نمشيو نديرو لو كور ديال لو طونسيون ومن بعد لو كور ديال لو كورون في الانترفال ديال صفر لندا صفر شتي كاع طيب شتي ما نسمعو مرة ما درت فيها خليها كاع تمسح دونك غادي نمشيو لو طونسيون عندنا في سي سي ديال ال ايكال كومبيان ايكال جوج جي في دو بلس سينوس ديال بيتا دو ال دونك هادشي كاع كاين عندنا سينوس ديال بيتا دو ال ايكال سي ديال ال sur jauge G V plus. Donc, غادي نديرو عاوتاني غادي نديرو L تنتمي لانترفال صفر لامدا سور باش نخممتلو شنو التمثيل ديالو L دونك هذا هو في دونك في سي سي L sur jauge G V plus صفر لامدا سور 4 من بعد لامدا سور مزيان دونك اش غادي نديرو الا عندنا لامدا الا عندنا ال على صفر دونك هذه كتبداو من الصفر دونك الا كانت عندنا صفر دونك غادي تبداو من الصفر مزيان هذا هو موان زائد
هذا هو بلس حيت لا فالور ماكسيمال ديال الكوس هو ديال السينوس والكوس هو ولا فالور ماكسيمال ديال السينوس ولا فالور مينيمال ديال السينوس هو مزيان. دونك إلا عندنا ال إيكال لامدا سو كاتا، دونك عندنا بيتا دو ال إيكال بي، هذا الشيء راه ديجا مرطرينه مزيان في الفيديو السابق. دونك عندك السينوس ديال بي شحال إيكال صفر؟ لا إيكال لامدا سو كاتا إيكال بي سودو إيكال بي سودو. Donc, sinus de pi pseudo égale à 1. Donc, 1 de point. Donc, oui, on a L égale lambda pseudo, on a bêta de L égale à pi. Donc, on a sinus de pi égale à 0. Donc, الحالة اللي كاين l'inverse ديال الشيء اللي قلنا لقينا الكورب ديال لو طونسيون في السيركوي، لو كور سيركوي هو l'inverse ديالو في السيركوي مزيان. مزيان مزيان. دونك دابا هذا هو الكور ديالنا. دابا غادي نمشيو للكورون نشوفو الكور ديالو كيفاش غادي مزيان. دونك غادي نخليو مثال هذا، نخليو هذا، نخليو هذا ماشي هذا طيب مزيان. Alors, on a le courant, ICC égale je vais sur ZC, le considère bêta de L, donc on a le considère bêta de L égale à combien? Égale ICC sur, donc je vais dire, on sort le juge V plus, on va ZC. Vas-y. Donc, on va là ICC, on va V C sur juge V plus. Alors, il a L égale à شحال؟ égale à 0. Donc, on a bêta de L égale à 0. Donc, on a le cos ديال 0 شحال؟ cos ديال 0 1. Donc, غادي نزيد هنا. Donc, il a L égale lambda sur 4. Donc, on a bêta de L égale P sur 2. Donc, on a cos ديال P sur 2 égale à 0. Donc, غادي ندوز هنايا. وإلا عندنا L égale lambda sur 2, عندنا bêta de L égale à P. وعندنا cos ديال P شحال؟ égale à moins 0. دونك هذا هو الكور ديالنا، هذا الفونكسيون ديالنا. ومن بعد غادي يطلع هنايا في لوكا إلا عندنا هنايا 3 لامدا سور 4 غادي كلها. ومن بعد غادي يمشي ويتعاود. دونك اللي كيهمنا هو هذا الانترفال من 0 حتى لامدا سور. يا خوان الفيديو راه سهل، كنتمنى بلي هادشي اللي شرحنا دابا راه كان واضح وكتكون واضحه ان شاء الله. خلينا واحد الفيديو اللي غادي نديرو فيه الليلين، الا زدينا جوج ديال الليلين، عندنا واحد الليلين، الا عندنا واحد الليلين مع واحد الليلين اخرى الا زديناهم اشنو غادي يبقى؟ واش غتكون عندنا فليكسيون؟ لا الفليكسيون ديما راه كتختلط من كيتعدل لامبيدونس، دونك غادي تكون فريمون غتكون عندنا فليكسيون. دونك لي زيكسبريسيون عاوتاني ديال هاد لي موندور كيفاش غادي يوليو، هذا هو اللي غادي نديرو في الفيديو ان شاء الله. وبعد الفيديو غادي نحاولوا نديرو واحد التمرين، ومن هذا التمرين غادي ان شاء الله غادي نمشيو للشابتر 3 غادي تكون فيه لاباك دو سميت، ولاباك دو سميت غادي نبسطو عاوتاني ونديطاييو، ومن بعد لاباك دو سميت غادي نديرو بزاف ديال التمارين، حيت هو اللي لاباك دو سميت هو اللي كيقول لنا داكشي اللي لقيتو اناليتيكمون واش صحيح او لا. مزيان الاخوان، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، نتلاقاو في الفيديو الجديد، الفيديو الجاي ان شاء الله.